أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله، يا عجيب يا الله، يا رؤوف يا الله، يا معروف يا الله، يا لطيف يا الله، يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا مجيب يا مجيب يا الله، يا عظيم يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سبحان يا الله، يا سلطان يا الله، يا مستعان يا الله، يا محسن يا الله، يا متعالي يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا كريم يا الله، يا عليم يا الله، يا حليم يا الله، يا جليل يا الله، يا مجيد يا الله، يا مفتح الأبواب يا الله، يا فرد يا الله، يا بتر يا الله، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا محمود يا الله، يا صادق يا صادق يا الله، يا غني يا الله، يا شافي يا الله، يا كافي يا الله، يا موافي يا الله، يا باقي يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا سلام يا سلام يا الله، يا جبار يا الله، يا خالق يا الله، يا مصور يا الله، يا باري يا الله، يا قيوم يا الله، يا حي يا الله، يا قابض يا الله، يا معز يا الله، يا مذل يا الله، يا قوي يا قوي يا الله، يا شهيد يا الله، يا موت يا الله، يا مانع يا الله، يا حافظ يا الله، يا دافع يا الله، يا وكيل يا الله، يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا مجيب الدعوات يا الله، يا منزل البركات يا الله، يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا الله، يا بافي الحسنات يا الله، يا رافع الدرجات يا الله، يا وهاب يا الله، يا تواب يا الله، يا متين يا الله، يا حكيم يا الله، يا مقتدر يا الله، يا غفور يا الله، يا غفار يا الله، يا بصير يا الله، يا معيد يا الله، يا خبير يا الله، يا مبدئ يا الله، يا رفيع يا الله، يا متكبر يا الله، يا سميع يا الله، يا أول يا الله، يا عدي يا الله، يا قائم يا الله، يا ستار يا الله، يا ساتر يا الله، يا فتاح يا الله، يا رب السماوات والأرض يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بحق هذه الأسماء كلها أن تصلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله تعالى على سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.